رحب فيك يوسف. اليوم أول حضورك، أول يوم تحضر معنا في الدوري الصالات، كيف شايف اليوم المباراة؟ وخليك من اللي يفر الحين. والله الأجواء جميلة، مباراة يعني تنظيم جميل والتعليق برضه رائع. بعد كيف استجواب الجوائز والجمهور؟ والله هي أكيد عجبتني اللجنة المنظمة مسوية مسابقات بين الشوطين وبعد ذا وفي جوائز مالية، شكرا لهم ما قصروا يعطيهم العافية. طيب يوسف، كيف شفت العيال الليفر كيف مقدمين اليوم؟ الليفر ترى كويسين بس في نقص في اللعيبة، عندهم ظروف فما قدروا يجون، ولا ان شاء الله الجايات اكثر ونقدر نفوز. بس الحكم شوي قاسي علينا، بس الحمد لله ان شاء الله نقدر نقلب النتيجه وناخذ 3 نقاط ان شاء الله. متصل معكم احد الحضور المتواجدين اليوم، يعطيك العافيه. نتعرف على اسم الكريم؟ محمد يعطيك العافيه حبيبي. انت مخلص التمرين بالنادي وجاي تتفرج هنا، وش اللي عاجبك؟ اللي عجبني المسابقات والتفاعل، ويعني يجيك يجذبك بانك تجي هنا. طيب محمد، انت الحين يعني عاجبك الجو في النادي انك تجي تتمرن في الكاراتيه وتجي تتمرن برضه وتتفرج في اللعب الكره الصالات، يعني النادي قاعد يقدم خدمه اجتماعيه حلوه. ايه دائما هو يقدم اجتماعيه حلوه، وانا اشكر رئيس النادي واشكركم انتم على تفاعلكم مع الناس، وشكرا لكم. متصل معكم متابعينا احد الحضور موجود من بدري ما شاء الله. اليوم الثالث من ايام بطوله الرياضه الرمضانيه. اول شيء في البدايه نتعرف على اسم الكريم. علي عمر. علي، نقول لك كل عام وانت بخير، والله يحييك في نادي الرياض. علي، انت محب لكره الصالات ولا جاي بس تحضر ولا جاي تتابع فريق معين؟ والله صراحة الأخ فريق حارته وذا وساكن أنا جار النادي، فقال لي في مباراة وقلت له يلا. طيب تعرف كره الصالات من اول؟ والله كرة الصالات مو بذاك الزود يعني. لعيب كان الصراحة. ايام جدة. ترى من اهل جدة، من اهل جدة علي عمر. اي من اهل جدة. عارف قوانينها؟ والله قوانينها مو لا بدون قوانين ألعب فيها، حكم إنه كنت في الثانوية كان عندنا ملعب صالات وذا، بس إنه قوانينها صعبة شوي. نرحب فيك، متواجد معنا يمكن اليوم الثاني والثالث على التوالي وانت تشرفنا بالحضور. نقول لك بدايه كل عام وانت بخير، والله يحييك في نادي الرياض. يحييكم كل عام وانتم بخير، ونشكر القائمين على الحقيقه مهرجان. فرحنا بحنا كاهل بلد الحقيقه، ونرحب بكم ونشكركم الشكر جزيل، ونهني كذلك القائمين. طيب انت الان يوم تحضر كل يوم وتشوف مثل المسابقات مثل المباريات، اكيد انك مستمتع وشايف لعبه جديده عندنا اللي كره الصالات. فعلا في كره الصالات، وعجبني التنظيم صراحه، القائمين عليه بيض الله وجيههم جميعا، على راسهم الشيخ السويلم، نعم عبد الرحمن السويلم، ونشكر العموم ونهني بالمناسبه خادم الحرمين وجميع الشعب السعودي برمضان. الان انت من سكان الحي؟ اي نعم. طيب لما انك تكون ساكن في الحي والنادي النادي الموجود عندك يقدم مثل المسابقات الرمضانيه وهالمهرجانات، انت تشوفه شيء كويس؟ والله شيء مفرح وشيء مذلج للصدر حقيقه، يعني التنظيم والشكل هذا حاجه تذل. ولاحظت حاجه حلوه جيده اللي هي يعني النظافه بشكل عام جيده، الترتيب بشكل عام، وهذا يدل على شيء، يدل على القائمين على المهرجان بيض الله وجيهكم، واحنا فخورين احنا اهل الحي بالكلام هذا. للأمانة يعني نادي الرياض كان معروف بالمسبح، بس كنا نجي هنا من مخرج 18 طبعا، نجي هنا عشان المسبح ونمشي. طبعا شيء حلو انك تكتشف انه في كرة صالات ودوري صالات، تتفرج تستمتع تشجع فريقك، شيء جميل الصراحة. شكرا لكم. الله اكيد هذا اول شيء، مشاركة الشباب ووجود جمهور زي الاخوان هذولا وتواجدكم انتم، ويكون لو اعلام ولو وضع اكيد بيكون طيب، وهذا شيء ينمي لدى الشباب التفكير، وكذلك عندهم فراغ، فالفراغ هذا يقضونه في هالموقع في هذا شيء طيب، تشكرون عليه جميعا من ساعة في هالموضوع، مشكورين، واحنا والله ماني لكم الامور هذا. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. طبعا احد الجماهير، تعرف على اسم الكريم؟ محمد عبده. محمد يعطيك العافيه. محمد انت حضرت كثير، يعني ممكن هذا ثالث يوم تحضر صح؟ ايه اكيد. طيب مبسوط محمد؟ اي اكيد، المباراة ومسابقات وفي جوائز، في سحب على هدايا، حلو، يعني اللعب حماس.